السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعين الأوفياء على قناتكم موقع ابن فغالة. إذا سنقدم إن شاء الله بعد سلسلة من تصحيحات للمواد التي يجتازها تلاميذ السنة الرابعة متوسط في شهادة التعليم المتوسط. ها نحن نصل إلى تصحيح الموضوع الخاص بمادة علوم الطبيعة والحياة شهادة تعليم متوسط دورة جوان 2021. لتتوصل بكل التصحيحات الجديد التوجيهات والكثير من الأمور، ما عليك إلا الاشتراك في القناة، تفعيل جرس التنبيهات لتوصل دوما بإشعاراتنا أولا بأول. كذلك طلبة البكالوريا جميع الشعب ستجدون جميع التصحيحات لمختلف المواد في البكالوريا الخاصة بدورة 2021 بإذن الله تعالى. إذا لايك ودعونا نبدأ على بركة الله يا أبطالنا الأعزاء. إذا إخواني أخواتي، الموضوع بإمكانك إيقاف الفيديو ومشاهدة التمرينات الكاملة بجميع تفاصيلها أولا بأول، وسنشرع مباشرة في تقديم التصحيح النموذجي لطبعا شهادة التعليم المتوسط مادة علوم الطبيعة والحياة. إذا تصحيح موضوع علوم الطبيعة والحياة للبيام دورة 2021. بالنسبة للتصحيح الخاص بالتمرين الأول، ميكروبات النافعة اللي هي أشيريشيا كولي وفطر البنسيليوم. أما بالنسبة للميكروبات الضارة فيروس كورونا، عصبة كوخ، وطفيلي الليشمانيا. إذن هذا هو تصنيف الميكروبات النافعة والميكروبات الضارة. ننتقل مباشرة إلى طبعا الشروط الأساسية لنمو وتكاثر البكتيريا هي كالتالي: الحرارة المناسبة، الغذاء والرطوبة الكافية. الحرارة المناسبة، الغذاء والرطوبة الكافية. بالنسبة للتمرين الثاني ألف، من خلال التجربة رقم 1 نلاحظ أن الضفدع الشوكي سحب طرفه السفلي الأيسر من الحمض. وعلاش؟ لأن الحمض المركز يعتبر منبه فعال، وهو التنبيه الكافي لإحداث استجابة في شكل فعل لا إرادي، وعدم سحبه في التجربة رقم 2 لأن الماء يعتبر شدة عتبة التنبيه عنده ضعيفة. إذن شدة التنبيه أو شدة عتبة التنبيه ضعيفة. بالاعتماد على 1 و3 فإن الجزء المسؤول عن حدوث الفعل المنعكس هو النخاع الشوكي. وعلاش؟ لأنه عندما تم تخريب النخاع الشوكي في التجربة رقم 3 ماذا؟ نتحصل على استجابة أي سحب الطرف عكس التجربة رقم 1. ومن التجربتين ماذا نستنتج؟ أن النخاع الشوكي هو المركز العصبي المسؤول عن المنعكس الفطري بتحويل الرسالة العصبية الحسية إلى رسالة عصبية حركية. إذن قام بتحويل الرسالة العصبية الحسية إلى رسالة عصبية حركية. علاش نستنتج أن النخاع الشوكي هو المركز العصبي المسؤول عن المنعكس الفطري. إذن نقوم بإعادة الرسم مع توضيح اتجاه الرسالة العصبية في المنعكس مع ضرورة التعليل. إذن الرسم طبعا اللي المرفق في الامتحان بالنسبة لتوضيح اتجاه الرسالة العصبية، طبيعة الحال نبدأ من ينتقل مباشرة إلى غاية النخاع الشوكي، ثم من النخاع الشوكي طبعا الإشارة تنزل إلى الأسفل ليف عصبي حركي، ثم إلى العضلة مباشرة. إذن مع التعليل تتمثل أهمية المنعكس الفطري في التكيف مع شروط الوسط وتجنب الأخطار. وتجنب ماذا؟ الأخطار. 1 بالاعتماد على السياق والسند والمكتسبات، فإن الحالة الصحية لجسم فريد هي السمنة، أما رامي فحالته الصحية عادية. 2 بالاعتماد على السياق والسند والمكتسبات، فإن السبب في إصابة فريد بالشلل في طرفه العلوي الأيمن يعود لماذا؟ يعود إلى وجود انسداد في الشعيرات الدموية المغذية، حيث أن انسدادها يعمل على عدم تزويد خلايا المنطقة المحددة بالغذاء والأكسجين، مما يؤدي إلى ماذا؟ إلى موت الخلايا، وبالتالي يؤدي إلى تلفها.
بالنسبة للنصيحتين المقدمتين لفريد، طبعا التغذية الصحية والمتوازنة، ممارسة التمارين الرياضية، زيارة الطبيب بشكل دوري ومنتظم، وتطبيق تعليمات وزارة الصحة. بطبيعة الحال تقبل جميع الإجابات ما دامت تصب في هذا السؤال، تصب في إجابة لهذا السؤال. نصيحتين المقدمتين بطبيعة الحال هو طلب منك نصيحتين، احنا قدمنا 4، كل نصائح تصب في هذا السياق وتخدم السؤال، فهي تعتبر صحيحة من الناحية المنهجية. إذن هذا كل ما لدينا بالنسبة لتصحيح اختبار علوم الطبيعة والحياة بالنسبة للسنة رابعة متوسط، شهادة تعليم متوسط في الجزائر بطبيعة الحال، دورة جوان 2021. كل واحد فيكم يشاركنا الإجابات الخاصة به على مختلف الأسئلة من خلال صندوق التعليقات أسفل هذا الفيديو. ما تنساوش لايك مهم جدا، بارتاجي مع أصحابك، وما تنساش تشترك في القناة وتفعل جرس التنبيهات على الكل لتوصل ببقية التصحيحات الخاصة بوزارة التربية الوطنية، وكذلك التنقيط المعتمد من طرف الوزارة، بالإضافة إلى التوجيهات والكثير من التفاصيل التي سنقدمها على شكل أخبار من خلال قناتكم موقع بن فغالة. تقبلوا تحياتي يا أبطال، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.